Bonsoir les filles، السلام عليكم، توحشتكم، كي راكم دايرين؟ بصح سمحوا لي، زعما اليوم انا راني جاية ندابز، ما تزعفوش مني، باغي ندابز مع واحد البنادم ما كاش وحده فيكم تبغيه، ما كاش، impossible، كاع تكرهوه وكاع تعرفوه. تعرفوا شكون؟ ال ménage، ما فيش غيره، العدو اللدود تاعنا. باغي نوجه له رسالة وبالك وكاش وحده فيكم تدخل روحها. Attention attention، راني نحلف ليكم، ها شعري وقف، درت la coiffure تاع الانانا اليوم. شوف، اسمح لي يا خويا ال ménage، انا باغي نسقسيك برك، غير باغي سؤال وتجاوبني. ما فيك لا رحمه لا شفقة لا ها، مالك سنيت معانا contrat à vie؟ ما تحشمش على روحك؟ ها مالك مقابلنا غير حنا؟ مالك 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 ملي نوضو وحنا واقفين؟ علاه ما تكملش؟ علاه ما تكملش؟ بين نسقسيك، ها حتى وحده فيكم ما تعرف l'adresse تاعه. مين تريحي وتنقي الدار وتقولي درت كل حاجة في بلاصتها، minimum كيما يسيبو ما يديروا يجبدوا لك les jouets، الا قاعد يقتوك فيه وتخدمي، ما كاش، ما يطلقكش والو، الشفقة لا رحمه. ولا مين تريحي وتقولي تبغي تستغلي كرعيك من يوليو الزوزو، يجيك هو يقول لك غسلي لي هاد القمجه باغي نلبسها غدوه. ما تحسبش على روحك اخويا ال ménage، ما تحسبش على روحك قضيان. ها هو كمل وعطينا الراحة. حاول في العياد وفي المناسبات وفي المواسم كي يتحرش ويموت على العيد الكبير صديقه العزيز، خاطش على باله بلي غادي يمرمدنا، على بالو بلي العيد الكبير راهو اكبر كارثة. حتى وحده فيكم ما تعرفوا وين يسكن. انت منين خرجت؟ منين منين؟ لا بغيت ربي، ها صاي نقو الصباح، نقي العشية، نقي في الليل، نقي ملي تنوضي وانتي تنقي، ما منعش الشيطان. شا درنا لك؟ البنات شوفوا، انا كتسافوني نديرو جمعية ماشي النظافة، نديرو جمعية ونرفدو كاع البلايك، لا للقضيان لا لل ménage، ولا نصيبوا له الحل. انا خممت في الحل زعما وما نعرف، عطوني رايكم. نديرو الغسله تاع الفنجان 1000 فرنك للغسله فنجان، و1500 les caisses خاطش كاس كبير، والكيكوطه والقدرة 5000، parce que surtout الا كانوا صابحين يخصك ال pourboire، الا كانوا بايتين لا كيكوطه تاع بوزلوف ولا تاع دواره ولا ما نفختيهاش، هذيك خاصك تغسليها ب 7000 ولا ب 10000 normalement. والقش والتسياق ودوك الصوالح هذاك c'est un cas spécial، هذاك شهريتو normalement يديروها لنا وحدها، surtout الا ما كانش عندك la machine à laver، grave. حيه كبيرة، ما فهمناش خويا ال ménage هذا منين راه يخرج، منين راك تخرج لنا الله اعلم. على الشيطان واعتقنا شوية، عيينا ملي نوضو وحنا مقابلينك، ما حشمت ما رمشت، شاك حاسبنا روبوات؟ الله يهديك، شتا باغي نقول لك؟ خاطر راك عرفنا بلي حنا العربيات ما نطيقوش نديرو الخدامة، ها حنانات ما نطيقش، انا وحده من الناس ما نطيقش ندير الخدامة، surtout الا كانت كبيرة عليا نحشم وعندي القلب حنين، ما نطيقش انا هي قاعدة انا قاعدة وهي تخدم. والصغيرة ولا جبت وحده صغيرة راهي مشكل كبير، ها لا جبتي وحده صغيرة صيبي روحك برا تصيبيها حامل، شابا ديري؟ تنتحري. اللهم تسمحي لها في الجمل بما حمل. هيا تفاهموا البنات، ما نكذبش عليك، انا مليت، لا راكم معايا ومتفقين، هذا هو الحل. قهرنا اختي، قهرنا قهرنا ملي تنوضي وانتي واقفة، قهرنا. فهموا وردوا لي la réponse، راني قارع في ال commentaire. Bisous البنات، موت عليكم وبوسه ليكم كاملين من ال 1 حتى ل 48. Merci beaucoup، toujours فاطمة.